إيه ليش استعجلت يما على الموت؟ اطم نسوان اريد. اي والله ليش استعجلت يما على الموت؟ انا الميتة عساني وانت زاتوت، انا الميتة عساني وانت زاتوت، انا شما صيح كان ما تسمع عسى لا طال. اي والله الخذاك يما عسى لا طال عمر الموت ابني، يكون الله لا يرحم ما رحمني. غرفة عرس وفراش جبنا، يا نفرح بعرسك يما ردنا. يا يما جبنا له عماد البريه الاهوازي يقول جبنا له حلقة بقد صبعه، عريس مو مالت نودعه، هاي الدفن ترجوك طلعه، قل له اجوا للدار ربعه. يا بعد امك دمرني يا جاسم انتظر جيتك. وين يما يا جاسم انتظر جيتك، دمرني عطشان على شوفك تدري بي يا يما. بعد يما يرد كويول عسى ثوب الفراح بعدك يرد كون ومصايب قلب بغيابك يما، ومصايب قلب بغيابك يرد كون. وين الله والابن، اي والله يرد لي يما، وين الله والابن يرد كون ويرد ذاك الشمل يلتم سويا. محن الليالي الفرح من قلب محنة، وعقب جاسم اشوف اظلام يما، وعقب جاسم اشوف اظلم محنة. رحت يا وسفه يا الكلك، رحيت يا وسفه يا الكلك محنة، بعد ياهو اللي يدق باب علي. خلونا نسولف للفاقدين. هذه الدرس السنة الثالثة للمرحوم يما، كنت تطلع لي واسولف لك يما على ضيمي. ها انا اجينا نشوفك احنا طلعت لقانا، اجينا نشوفك احنا يما طلعت لقانا، يما اشتاقينا وعلى القعداتك ويانا. ما عنده اخوان عنده ربعه، اجينا نشوفك احنا طلايع مؤيد يا ما يا عيني، اجينا نشوفك احنا اطلع تلقانا يا تلقانا، اشتاقينا وعلى القعداتك ويانا. مو طبعك نجوم تقعد حذانا، مو يا مشل كله محنا وراضى صحبانا، ظل موحش البيت وساد بيبانا بيبانا. بعد قبل لو ما نجي هو يتفقدنا، هو يتفقدنا، يدق بيباننا ويسأل ايش عايزنا. نشد الحيل بياها الخلق كنا طيب كان قلبه ويتحملنا حنين وما زعل فد يوم من عدنا يا ابويا. آخ بعد اذا تفقد لك عزيز اخو لو صاحب شلون؟ اذا مات الاخو فقده يهد حيلك، اذا مات الاخو فقده يهد حيلك، والله الولد يمه يهد حيلك، ولو مال الوقت باكر يتشيلك يا ابويا، باكر على اجتاف ابن امك يشيلك، ومن مال اذا تعتاز يطيلك، ومن كل قلب اخوك بخير يدعي لك. شوف الوالدة إلها عتب ويا اوي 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 يا الولد سوي المكان اندفن يمكم، يما المن ظل وخلونا عدك ايام، الوذن جاية واحتم بصدكم يا الولد يمه، بعازت كمان يا هو يردكم، اوي اوي احنا يا انتم علوين القى منكم. سويت اريد اعرس لك يمه بعد. اخ يمه غرفة عرس وفراش جبنا، يا نفرح بعرسك يمه ردنا، غرفة عريس وفراش جبنا، نفرح بعرسك يما ردنا، وصحبانك تجي تحضر الحنة فرحانين ومحسبين، كنا تجي لدارنا وتلم شملنا، تحيي دارنا وتلم شملنا. بعد اي سولفت لي، قالت قبل لا يموت يقول لي يمه خله شبقك ها، قبل لا اموت قال لي خله شبقك، انا ماشي يا يمه ورده وادعك، ارد اشبع محنه وطيب منيك وعلى مشتاق يمه هواية حضنك، احضنيك انا ادري عزيز هواي عديك على فرقاي، الله يعين قلبك. سويتي الله يعين قلبك يا يمه. اي والله. بعد أنا قول عسى لا طال، إيه للأم تقول عسى لا طال عمر الموت، عسى لا طال عمر الموت ابني، ويكون الله لي، يكون الله لا رحمة ما رحمني. اي والله. عسى لا طال، اي والله الخذاك يمه، عسى لا طال عمر الموت ابني، يكون الله لا رحمة ما رحمني، وعساه بنار قلب الخذك مني، انا يا اعيش شلون وانت بعيد عني، بالمقبره يما يا تتشايت وضحك السن، بس انت يما. بعد شلون تعوفني ودمع على خدي، وين انت لو حيد وبس انت لو حيد كنت عدي. تمشي شلون انا يا انا يا انا، تمشي شلون وتخليني وحدي، كان وياك يقضي العمر ودي. ترى نار الشماتة احرقت كبدي. بعد اسمع، قول جوب جنازتك ربعك يشيعون، وبحرقة على فرقاك يبكون. من يوحش علي بيتك شلون عيون، لو حيد بعد شي سكت العيون. أنا أنا يا أنا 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 شد علي من ضيعون. بعد أبد ما حس بينا بيوم أخونا يموت، والمحشم جانا يصيح بعلى الصوت، يا وسف الأخو ينشال بالتابوت. أنا أنا يا أنا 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 يا أنا يا أوي أوي يا تايه يا تايه بالعرب روح. أويل ويل ويل ويلي ليش تخليني اسمع. أنا يا ليش استعجلت مو وقت الوداع، قلب اشتاق لك يا حلو الاطباع. كل شو وياك يما وداعتك ضاع، ليل رباي يما والتعب ضايع. أنا يا أشوف صورتك وابكانا كل ساع، بعت روح وشريتك كون تنباع. يما دق بالباب ما ألقاك شلون. أنا يا جينا ولقينا الباب مسدود، وراعي البيت قالوا عيب موجود. أخاف ترد علينا يصير من قيود، قاموا يتفايض فوق الخدود، أنا دمعي يتفايض فوق الخدود. يقولوا للصبر يا ناس مريود، شلون أصبر وقلبي عليه ممرود. سويت أنا يا راحوا إعزازي هواي. قول يا دار يا دمار يا دار شاوين النودويو، يا دار شاوين النودوم، بالعباس مرمرنا فقدو. لحظة العين هي لحظة العين ما نامت بعده، يوم الوجانا من هد ما فارقته. شلون؟ اوي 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 سويت بيه. اي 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 دقيت بابك ما لقيتك، يا يما وداعتك مهضومة جيتك. اوي اوي ما بي حيل قوة انا اعتنيتك، تعذرنش عجب لما نخيتك. تشوف الحال يا يما يا ريتك، يصب دمع من هد ما فارقيتك. آخ آي يا أخ تعبت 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 لما كبريتك، وسنين هاي تنطريتك. انا وسنين وسنين هاي تنطريتك، لو تنباع بالروح اشتريتك. قعدت انا امس قبل اللي يصلون، ولقيت احباب قلبانا يحملون. يا ضيم بضيم الروح، اي والله خلوني بالضيم، بضيم الروح كانوا عيب يدرون، يردون يردون ما ظنهم المشاولين يردون. انا الله الله الله، لا تفقد لك عزيز صاحب على قلبك شلون. اخ اخوي اللي راح قل لي بعد شي رده. اي والله هو هم صاحبك واخوك بعد. صاحبي اللي راح قل لي بعد شي رده، اخو غيرك دليلي بعد ما عده. حلم يما جمع الماي، خويا الماي اللي تبدن قطع حبل الاخوه وبعد شي شده. ننتظرك تجمع بيك ما بيك اظن جاي ولو بالطيف. هاي يا ابن ام مربيه شمتاني، تعالوا شوف نشبيه، هذا العيد جوها المجبل عليه. اوي هم ترجع بعد ربعك يتانونك، تعال العيد جا خلهم يعيدونك. اوي يما مشتاقين لك والضحكة سنونا، يا ايامك بعد ايات ما ظنهم يشوفونك. اوي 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 أنا يا أنا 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 يا أذار الولد، أذار الولد، أذار الولد ماكو بغلاته، اي ماكو بغلاته، تزامط بيه بالشدة خواته. خلينا خلينا براحتك، خلينا فدوى القلب. اي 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 ومن يقبل علين ها حلاته، يا راح الجان تعجبني صفاته. اي كاف كاف خلي خلي خلي. اويلي اويلي اي اسمع اسمع، قل انا بعستك واليوم جيتك. الله يعين قلبك. انا بعاستك واليوم جيتك، انا دقيت بابك ما لقيتك، بالله شلون اطب اي واقعد ببيتك، لو تنباع بالروح اشتريتك. بعد بعد اسمع اسمع، شو اسوي يما؟ حن قلبي وذكرت انا، حن قلبي يريد يسولف وياك، يا ابو عشرة الحلوة وين القاك يما؟ روح تحن لك وتريد ملقاك، كذب كل من يقول لك روح تنساك. اوي اوي اجوا ربعك، اسمع الصوت شوي نسمع. اجوا ربعك، اجوا عنك يسألون، حرش يحكي وتهل دموع العيون. هم ترجع بعد ربعك يقولون، لو نقطع الظل ما تردوا. اوي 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 ويا بعد ما بي حيل اجذب الون. اويلي اويلي اويلي، اي والله سويت بي يما. اويلي ترى فقد الابن، ترى فقد الابن والله مصيبة، حق القلب لو عاشر نحيبة. يا جرح الولد يا المال طيبة، شلون يطيب المضيع طبيبة يا ابويا. شلون قضينا ايام حلوات، قضيت ايام يما وياك حلوات، لكن ما طولن كلش قصيرات. علي ايام فقدك حيل مرات، راح اقضي العمر من عمر الشوغات. يما وين مخلينه ورايح؟ قبل لا تمشي خلت وادع وياك، بالعباس ما له حيل فرقاك. اظل معلقه للموت برجاياك، ترى الفاقد ولد فاقد دليله. مؤيد يا ماي عيني ولك يما، ترى الفاقد ولد. انا ترى الفاقد ولد، هاي الولد الولد. اريد انعمد النعاوي كان سمعي. ترى الفاقد ولد والله الولد فاقد دليله، بالله شلون عقبه ينام ليله. سودة علي يما ما عرست لك. مشى عني القبول كنت اشتكي له، احشم من بعد من تمر عيله يما. انا لا تضوجين يما، علي لا تضوجين. اسمع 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 شو يقول لك هو؟ اسمع البيت هذا. يقول هلا لا تزعلين يما، لا تزعلين يما، علي لا تزعلين. انا شوف شو قاطعه وياي، لا والله شو قاطعه وياي، انا شنو السبب شو قاطعه وياي. اوي يا شافتك، يا شافتك ماي، شو تقول له؟ يا شوفتك ماي عطشانة لك، يا شوفتك ماي. سويت بيها بعد يمه. عمت، خلوها براحتك. عمت علي، عمت علي يمه فرقتك، عمت علي. اوي اوي يمه ما ضايق الزاد، ما ضايق الزاد وانا مفارجك، ما ضايق الزاد. اوي انا اوي. اي والله هذا البيت البيت للخوه اكيد. يا مرجان افراقك بالقلب يسعر، يا مرجان ولذيذ الزاد بغياب اخوي. يا مرجان اخوي العلي متعود، اخوي العلي العلي متعود. يا مرجان مشى والعافية شعت علي يا ابوي. اوي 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 اويلي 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 يا ضمي. إيه ليش استعجلت يما على الموت؟ اطم نسوان اريد. اي والله ليش استعجلت يما على الموت؟ أنا الميتة عساني وانت زاتوت، أنا الميتة عساني وانت زاتوت، أنا شما صيح جن ما تسمع الصوت. عسى لا طال. اي والله الخذاك يما. عسى لا طال عمر الموت ابني، يكون الله لا يرحم ما رحمني. عرس وفراش جبنا يا نفرح بعرسك يما ردنا. ويا يما جبنا له عماد البريه الاهوازي يقول جبنا له حلقه بقد صبعه، عريس مو مالة ودعه، هاي الدفن ترجوك طلعه، قل له اجوا للدار ربعه، وابن بيدي وابن بيد السقف طاح وبكبني، السقف طاح وبكبني، وابن بيدي ألاعب ابن بيدي، وابن بيدي ألاعب ابن بيدي، وابن بيدي علوب يومي يصوما، وابن بيدي ويدعي لي فرج ما يصير لي يوم. آخ آخ ويلي ويلي. ربعة شو يقولون؟ هو ما عنده خوان، ما عنده خوان، بس انتم خوان ان شاء الله. اي والله خل اقرا لكم هالبيت هذا. يقول صح مالك اخو بس احنا خوانك، صح مالك اخو بس احنا خوانك. اي اريدك ترددها، خلينا نعيدها يلا. صح مالك اخو بس احنا، قولها بعد خلي يسمعها. صح مالك اخو بس. يا اللي بقلبك يا قلبك فاتحنا قبل بيبانك، رحت حسبان ترجنا متفقين، بس ما قلنا هيك تعوف صحبانك. يا ابو كلمة هلا يا الحلوة بلسانك، قوم اقعد جولة البيت خطارك. ايش قالوا لك نسينا القعدة حسبالك، لا موجود بينا قاعد خيالك. تروحون انتم كل سنة للمشاية لو لا؟ سوى تمشون لو لا كل سنة؟ اسمع اسمع، اقول لك يا صاحب، اسمع هاي كل واحد فوق صاحبه. اقول لك يا صاحب عالسنة الجاية هم نطلع سوا ونمشي احنا مشاية، وهم نقعد بعد ونسولف احنا وياك، ابداعتنا عليك احكي لك احكي. عزيز انت علينا ومو حكي وموش حكي لسان يا صاحبنا، ترى احنا نحبك هواي. قفلنا بيوتنا اشتاقينا لك يا فلان، اجينا للنجف كنا لك عناية، اعرف انك حنين وبيك كل الخير، عفتنا شلون قل راضي بهاي. انا يجن كلهن صورك واذكر القعدات، واتذكر ضحكتك ذيك والكلمات، مو ساعة نسولف كنا لا ساعات، خب يا ابو حكاية الحلوة يا ابو الطيبات، يا ابو الطيبات، يا ابو الطيبات، متت بس ظال حكيك بينا بد ما مات. اول ويلي يا الفارقتك غصبا علي الفارق. خيب يا الفارقتك، يا الفارقتك انا غصبا علي الفارقتك، انا ما ودعيتك، ما ودعيتك، ما لحقت ما ودعيتك، ظل خال بيتك، ظل خال بيتك يا صاحب، ظل خال بيتك. انا يا ماي، يا ماي عيني ردتك تظل يا ماي عيني، انا حسبان وياك، حسبان وياك، نقعد سوا حسبان وياك. انا ما عندي غيرك بالدنيا، بعد ما عندي غيرك، انا عايفن بالضيم، عايفن بالضيم، رايح للنجف عايفن بالضيم. سويت بي ظلت وحدها، ظلت وحدها، ما عندها ولد، ظلت وحدها. انا قوم اقعد وشوف، هاي قوم اقعد وشوف وجه انقلب، قوم اقعد وشوف. ايش بعد، ايش بعد، اسمع اسمع. يقول الما عدها والي الله يعينها، الما عدها والي. يقول يلي عفدني ما ظل حيل بيا اللي عفدني. الابيات الاخيرة واسالك الدعاء. اسمع اسمع، شايف واحد من تنتظر لك عزيز شلون؟ تقول لو صار الغروب يغيم خاطر، لو صار الغروب شو اسوي؟ يما انتظر بالباب، انتظر بالباب، بالباب بل كان تجينا، انتظر بالباب. تقول له فارق الاحباب غصبا علي، فارقت الاحباب. يما مرضني الغياب، اي الغياب اهل مشى ومرضني الغياب. يا الولد شيبني، انا شيبني فرقاك، ليش تعوفني شيبني فرقاك؟ ايش بعد يما؟ يما قوم من التراب، ارد قبلك قوم من التراب. ويلي وين رسلك ونحن جفوف ديك وهم نهوس لك. يا ابو وجه اللي يضحك ربع عايب لك، الجيتك كل وقت كان احنا نحسب لك. اوي اوي اويلي اويلي يا ويلي ويلي. انا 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 اخوي وصيني للوالد، اكيد الوالد نعمه في البيت. خلنا نقرا هذا البيت. يا ابويا يا باب حيل بجفاه نهار وند، اوه يا يابا يا ابو حيل بجفاه نهار وند، ومن شال ابونا بابنا نسد. بويا شوكت قعداتنا تريد، ويمتى نتلاقى سوا ونقعد. كون اعمار بويا، كون اعمار بالدنيا يبيعون، انا لخاطرك شبعت العيون. وين القى علي مثلك يحنون؟ ريت تسمع خويا، ريت الوقت وياك ينعاد، ونلتم سويا وناكل الزاد. يلبيك حنية على الاولاد، يا ابويا يا ابويا. بعد اسمع، تقول له بالبيت، اسمع خويا، بالبيت يا ما على قعدتك كانت عافية ابويا ضحكتك. خيمة وتفيع لبتك، لا تعوفنا ابويا على بغدك. يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا. هالبيت هذا يقول بي حيدر الكعبي، يقول مو يم بنات اليوم الابو، مو يم بنات ترى يبكن خواته عالبي وفا يبكن خواته. على مشتهاته يطبخن طبخ على مشتهاته. اوي اوي يا سويت بيه. اسمع هاي، اسمع هاي، قول اسمع خويا اسمع، قول الأبو عندي البنية غلاته، جبار العيب المجراوي. الله اسمع اسمع، قول الأبو عندي البنية غلاته، وإذا مات الأبو ماتن بناته. الأبو يا ناس بالبيت حالاته، بعد مثل العيد ويا الطيبة ذاته، من ديق بابه كنت يفرش عباته. اسمع اسمع الله عليك، بعد أنا ويلي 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 آخ آخ. أذكر لك أبيات للولد بعد، وأخير شيء بيتين للأخت. أنا ما أريد أنا على الأخت وأنت تحرجني والله، وأنا ما أقرأ عليها، ما أريد أقرأ والله، يا ريت تعدون الأمر هذا، كلفة علينا والله نموت وحدي. اقرا بيت لوليدك، تقول له يمه يا يمه جبنا له، عماد البريه الاهوازي يقول جبنا له حلقه بقد صبعه، عريس مو مالت نودعه، هاي الدفن ترجوك طلعه، قل له اجوا للدار ربعه. بعد انا بعد قول يما الولد بشامة سودة، دفانة لا تلجم خدود، هذا العمر كله على موده، بعد خضر ما ذب العود. ايش بعد؟ قول بينا، هاي الخوات لاخوهن شلون؟ تقول بينا حزن كان يا خواتي، بينا حزن كان، بينا حزن كان، الله أكبر يا علي، بينا حزن كان، بينا حزن كان يا خواتي، احزام كان شو دافناته، خبلا ولد عنده ولا بنات. بالليل قمت افرش عباته. هواي راحونا شباب، اسمع اسمع للشباب. تقول يا دار وين الكبرتهم من كون ما شايفتهم، انشد بعد يا دار عنهم، بالليل ذابوا ثلج بالقاع شنو. شو تقول الام لوليت؟ اسمع. اخ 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 ويلي ويلي. شنو يقول؟ هذا المكان احزامكم بيه، بس ليش ساكت من حاجي؟ مؤيد يمه، هذا المكان احزامكم بيه، بس ليش ساكت من حاجي؟ شيلوا التراب وخلنا غي، هلبت صياحبكم يوعي. آخ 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 آخ. أخوي يحرجني على البيت، أقرأ لي لخيت ما بي، بس ما أعرف شلون. خويا آي هدومك والصور ظلن قبالي، هدومك ايوه الصور ظلن قبالي، افراقك والسهر تعبا عالي بنت امي، تعبان حالي حالي، قوم من القبر فدوة تعال. يا اخت البيت عقبك ظل غالي، اي يا ابويا حلوة حلوة لو قلت اخت بلساني، وخيالك خويا بد ما فارقاني، من فرقات والله حيل عاني، يا اخت فراق وجهك موتاني، اي موتاني، شلع قلبي يا خلق الله وعمالي. ماماني تعالوا يا أهل المروة، بعدكم فاهي الخوة، صوركم تكره الحيطان علقناها بالقوة، وراكم رخصة الدمعة ما خليتوا خاط رجعة، اللي نحبه بطلاع الروح ليش نفارقه بسرعة؟ يا رايح للنجف قلوب ما نامت عوايله، بيوم امل ويرجعون لو احنا نشيل، لو احنا نشيل الوم، لو احنا نشيل الوم. ابيات الدعاء الى صاحبة العزاء ام المصائب زينب، سلام الله على زينب. قعدي قعدي، لا لا. لا لا، متوقفين ما اقرا. قعدي يلا، ما يخالف، بس قعدي، انا خاطرك اقرا هالبيت هذا. ما يخالف ما يخالف. لا لا، فدوى لقلبك، خليك خليك قاعده، خليك زين، خليك قاعدة مكانك وهسه اقرا لك هذا البيت وانا خادم بعد روح. اي والله. إيه ليش استعجلت يما على الموت؟ أطم نسوان أريد. اي والله. ليش استعجلت يما على الموت؟ أنا الميتة عساني وانت زاتوت، أنا الميتة عساني وانت زاتوت، أنا شما صيح جن ما تسمع الصوت، أنا شما صيح جن ما تسمع الصوت. أوي وين ألقاك يا يما وحاكيك، وزيل تراب قبرك كون ما ذيك، آخ وزيل تراب قبرك كون ما ذيك، وتهم بي بكثر ما نهم بيك، أويلي ويلي ويلي خلوه بخلال الفراق القلب خلوه، وبيت القبل كان يروش خلوه، صحت عالشايلين النعش بخلام الفراق القلب خلوه، وبيت القبل كان يروش. هاي يا اخ هي يروبوش خلوه، صحت عالشايلين النعش، صحيت عالشايلين النعش خلوه، بلش الله يحط عينه على ابوه. يا الله يا الله يا الله، إلهنا بمحمد.